صبحكم الله بالخير غالين. الله بالخير والكرامة وملاك الوطن. مشيكين ماكو بالحله مطر، ماكو ما عندنا مطر. يصير شلون ماكو مطر والدنيا جاي تذبح حالوب يا اخي؟ ايش علينا بالحله؟ نذر يا عراق مطلوب فرد وفيك، نذر يا عراق. مشكور مشكور. اجي رجع البيت. اجي ها تيسير. علاوه انتوا شنو جايين؟ راح تجون شوي بعد؟ شو هوسه، شنو الموضوع؟ هوسه بالسوق يا حبيبي، جاي اشتري سمك. يا اخي ما نريد والله، ذليتني سمك ما سمك. هذا الموضوع مال التليفون اللي صار، هذا تيسير الموالي صديقنا اللي جايين اليوم المهرجان. كل التفاصيل تلقوها يا محمد الحلفي بسنابه، هجموا عليه. السلام عليكم حبيبي برتاج كرار الساعدي، اليوم عيد ميلادك، كل عام وانت بالف خير. طبعا اذا تسالون على كرار منو، هو المدير التنفيذي لقناه الفرقدين. راح يصير راح نسوي له غدا. اسوي لكم تمن احمر وسمك. سمك؟ ايه زين زين. طبق سمك. طبق سمك؟ زين. هسه راح اطلع اجيبه. ايه حاج تيسير، شنو صار وياك البارحة؟ البارحة منشور قرأت لموال، هذا ابن اختي يبكي لقيته، قلت انا هيك انا منشور وبكيت. قلت هيك صوت حلو بكيت هذا الطفل انا منشور، طلعت دايت على رجله ويصرخ خطيه. هاي قبالك. ما اشوف على ايش. وين تيسير انت وينك حبيبي؟ هذا هذا صعدين هذا. انا خليه يتمشى زين. قلت لا خليه يتمشى. لا صعد خطي. لا والله خليه يتمشى احسن. زين؟ صعد. ما حد جاي لكم، لا تضحك ابو السمك وهذا في يمي معود. ابو السمك شبيه؟ خلينا نحكي وياه بشرفك.